كيفكن؟ صار لي زمان ما عملت يوتيوب فيديو، فبما انه نحن قاعدين بالبيت وما في شي نعمله، عم بتبع انا روتين صار لي من لما بلشت اقعد بالبيت، صار لي كم يوم هلا since last week every day عم صور. ما بعرف اذا شفتوا story اللي الي عم صور ال drink هيدا. It's a drink، juice، بس كله تقريبا من الخضرة مش من الفواكه. فهلا رح فرجيكم كيف. بعدني انا هلا فايقه، ما عم بستوعب انه بلشت صور. Okay، انا غسلت الخضرة to save time عشان ما يكون الفيديو طويل. هيدا الخس كله، الخس هيدا I'm gonna use this. عندي machine، ما بعرف اذا فيكم تشوفوها، دقيقة رح ارفعها. هيدي juicer، this one، شفتوها؟ It's too heavy. بتعصر العصير كتير slow. ولا لا شرفتنا، اهلا وسهلا. وشو بعمل؟ بنقع ال ginger، الزنجبيل، بمي كرمال شوي يطرى يعني. وبستعمل lemon، a lot of lemon، لأنه منيح الليمون. هلا ومنبلش، منبلش. لا لا، so بنحط الخس. Sometimes بعمل ginger shot، بس pure ginger مع ليمون، بعملهم هيك ب shots. كثير مفيد. بما انه نحن قاعدين بالبيت وعم نخبص اكل كثير، تعملوا هيك juice تشربوه مرة مرتين بالنهار، كثير منيح. واللي عباله كمان يعمل diet وهيك وديتوكس وهالقصص كمان it's really good. في منكم بعتولي شو بتتروقي الصبح وهيك. انا ما كتير بتروق، يعني انا عندي الغدا اهم من الترويقه والعشاء. بس هلا شو؟ هلا بتغدى 3 مرات، بتعشى 3 مرات، snacks ما في لكم كم مرة. فيكم تحطوا شو ما بيطلع على بالكم، سبانخ، خس. أنا دايما بحط خس، بحب الخس. شمندر، كرافس، شو كمان في خضرة؟ ايه هاي الشغلات. ليش أنا ما بشيل skin كتير؟ لأنه هيدي العصارة بتطلع ال skin كله، you know, if you can see here where this is like ال skin. So حاولوا تلاقوا juicer تكون slow، بطيئة، وبتطلع بتطلع كل الفايدة من ال juice اللي عم تعملوه. مش هيدول اللي نحن معودين عليهم انه خلص حط الجزرة انه بتعصر. لا، في juicers لهالشغلات لتستفيدوا اكثر من ال fruit او من ال vegetable. فهيدي اللي انا عندي اياها Kenwood، بس في انواع كثير مثلها. So مثل ما قلت لكم، هيدا الروتين انا عم بعمله كل يوم، صار لي من last week. واحسن تشربوه قبل ال coffee اللي لكم، بس لانه انا كنت بدي صور so كان بدي يكون شوي مصحصحه. ف 1 glass، full glass هيك وبس. ان شاء الله تكونوا حبيتوا هيدا الفيديو واستفدتوا منه، انه عن جد هيدا ال juice مفيد كتير وتكونوا تعلمتوا شيء جديد. اذا حابين انه بدكم شيء معين كمان صوروا لكم عنه، اكتبوا لي تحت بال comments، وما تنسوا تعملوا subscribe و like و share. Cheers.